اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام وإدار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ترغب وتناشط وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام. ثبت وانصر أهل جمعيات الله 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 ثبت وانصر أهل جمعيات جمعية نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله جمعية نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الجهادية وإعلاء دين الإسلام.